Bonjour, Inch'Allah راكم bien, Inch'Allah تكونوا كامل بخير, Inch'Allah تكونوا نوضوا en forme, motivés. Bon, انا هاد اليومات ما درتلكمش بزاف لي ستوري باسكو شفتو رانا مع لا فورماسيون, donc c'est pour ça ما لتيتش vraiment bien. واش نقولوا دوك نعطيهولك دقيقه. لحقتوا لي سورسيال؟ ايه الحق لي سورسيال بالخال تاعي بصح جايه ماما ما جاتهاش داكوغ. نقول لكم شنو شوفي داخل لو ساك ديالي. دوكا حبيت نهضر لكم على لي فورماسيون باسكو لحقوني بزاف لي كيسيون ولازم نريبوندي عليهم هكا في لي ستوري باش تفهموا. كل مره نقول دوك ندخل الدار ندير لهم يكفينيش الوقت ايتو, دونك قلت نديرهم لكم دوكا باسكو دوكا البنات راهم يوجدوا في لو طون باسكو تعلموا لو طون, ودو اليوم حنديروا لي زيو, دونك خليتهم وحدهم بلا ما نوري لهم باسكو وريت لهم دو فوا كيفاش يديروا لو طون. جوغ حبيتهم وحدهم يديروه بلا ما نوقف عليهم باش نشوف الريزولتا ونشوف اسكو فريمون فهموا واش كنا نديروا من قبل ولا لازم نقعد موراهم نوري لهم. دونك راهم يديروا في لو طون لبعضهم, دوك يكملوا نبداو لي زيو. الوغ بور لي فورماسيون قلت لكم كاينه تاع 50000 اللي لونسيناها في الديبي اللي تعرفوها. دايوغ مازال كاين جروب واحد اخر سيتي بريفو يبدا لو 6 مي كوم شفنا بلي الوقت ما يكفيش امبوسيبل يكفيهم باش كامل يتعلموا كيف دونك سيباريناهم. وكاين جروب واحد اخر تاع 35000 تاع 3 ايام. دوك نفهمكم بيان وشنو هو 35000 وشنو هي 50000. الوغ لا فورماسيون تاع 50000 حيكون فيها 5 ايام. 5 ايام البنات تعلموا من الزيرو. كاين من بنات بعثوا لي قالوا لي نحن ما نعرفوش كيفاش نشدوا البانسو, اسكو نتعلموا؟ وي سي سا لو بوت. وهذه هنا وين تبان النتيجه تاع اون فورماسيون. ماشي تجيبي اون بون كاين لي بروفيسيونيل يجوا يزيدوا يتعلموا ولا يزيدوا يتعلموا دي لوك جداد ولا لي توندونس ولا اوني داكور هذه خلينا منها. مي انا بور موا وين نشوف خدمتي انا ولا خدمت وحده اخرى فورماسيون اللي كتجي لك وحده ما تعرفش ميم با تشد لو بانسو تولي تعرف تماكيي وتشوفوا الريزولتا. دايوغ انا نوري لكم راني نبوستي لكم في لي ستوري شويه باش تشوفوا كيفاش يكونوا لي كانديدات وكيفاش يولوا. سي سا هذه اللي تبدل كلش. دونك فوالا واش كنت حنقول لكم ثاني تاع 5 ملايين. قلت لكم 5 ايام عندكم 5 ايام تقراو فيهم. عندكم فورماسيون جديده اللي بديناها اللي هي تاع 35000 اللي تقراو 3 جور. دونك عندكم 3 جور سي ا بو بري لو ميم بروغرام تاع 5 جور برك يكون اكسيليري. بيان سور كاين دي ديتاي بلوس تاع 5 ايام مي تاع 3 جور جو يكفوكم ثاني باش تولوا تماكيو وتخدموا بيان. فوالا كاين اللي قالوا لي ثاني كيفاش نسكريو. دوك نخلي لكم لو نيميرو دو تيليفون هذايا لهنايا فيه اللي تعيطوا تنسكريو. فوالا بور لي كيسيون ولا تقدروا تبعثوا لي ليا ولا تبعثوا لو سكرير دي زانج دو بريفيرونس تبعثوا لها باسكو هي راهي بزاف برونشي في هاد العفايس. دونك بعثوا لها في انستغرام سقسوها سينو عيطوا سي ميو باسكو لو طون اللي تعيطي تروحي تبعثي لها ميساج وهي ما تقراش تمتم يروح الوقت. دونك دو بريفيرونس عيطوا في النيميرو اللي نخليه لكم لهنايا. وثاني كاين اللي قالوا لي فهمونا كيفاش تعلموا كيفاش تبداو كامل. الحاجه الاولى لازم تعرفوا كي تتعلموا من الزيرو تبداو من الزيرو من الطونر وجو طالعين. ما ناخذش بعين الاعتبار انا ولا اللي معايا اسكو هاد لا بيرسون تعرف تماكي ولا ما تعرفش تماكي. ندير روحي ما تعرفيش كاع انت تماكي ما تعرفيش تشدي لو بانسو. فريمون نعلمكم من الاول باش نجو طالعين. دوك نقدرش انايا ندير فورماسيون كيما شفت هكا دي فورماسيون ما تعرفش با تماكي طفل ما تعرفش با تشد لو بانسو يبداو لها ديريكتومون بماكياج سواري وهي ما تعرفش با تيستومبي فار بوبيير ما بالش با لا كولور دو ترانزيسيون كيفاش لازم تكون لا كولور ديالها. ما تعرفش دير كونتوريك ما تعرفش ميم با دير لا ديفيرونس بين كونتوري الفيزاج ديالك وبين تريشوفي لو طون. دونك لازم فريمون نبداو من الزيرو. دونك انا بديت من الزيرو والحمد لله البنات تعلموا. دايوغ لو طون تعاود بليزيور فوا ما درناهش مره. علاش؟ باسكو دوكا عندي لي زيو انا اليوم راح نقراهم لي زيو انا مخليتهم هما يديروا لو طون لبعضهم باش نشوف اسكو تفهموا واش كنا نهضروا من الاول واش طبقوا البارح حيطبقوه دوكا. لاتيستاسيون تبعتكم نورا عند ان بيرو وين يديروا لكم ان تيست تما يفاليديو لكم باللي فوالا بلي تعرفوا يتو تقدروا تفتحوا ستوديو ميك اب هذه الاولى. ولا تقدروا ميم تفتحوا انستغرام وتخدموا لها صحيح. دونك غدوه يعاودوا لو طون غدوه يعاودوا لي طون اي لي سورسيل فهمتوني جوغ توجور يقعدوا يعاودوا باش يفهموا من باكلي واش برك. فوالا اي كاين ثاني البنات قالوا لي لينا فاهمين على كي قلتي لنا تقدروا ديروا بروجي وحدكم. وي تقدروا ديروا بروجي وحدكم
déplacements كيما كنت ندير انا في الديبي. انا هكا بديت كنت ندير لي ديبلاسمون اي سا مارش تري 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 بيان فريمون. كنت ندير لي ديبلاسمون ماكيي ا دوميسيل في لي سال اي تو اي سا مارش تري بيان. فوالا دونك بور لي في اللي ما عندهمش بودجي باش يفتحوا ستوديو ميك اب تقدروا تفتحوا انستغرام وتبداو وتتكلوا على ربي. و كوتي بوبليسيتي تو رانا لهنا سواء انا ولا لو سكري دي زونج بيان سور كو حنعاونوكم. اي سي تو هذا ما كان. جيسبر نكون فهمتكم كلش وتكونوا فهمتوا بيان. سينو اذا عندكم دي كيسيون واحد اخرين نخليكم هذيك بوزي موا دي كيسيون هنايا تكون نخليها لكم وسقسوني واش راكم حابين تعرفوا. ندير لكم لا ميوزيك. فلوت عند البارح هنا 1h30 وكي عاودتها في الدار درت 1h بيل 1h بصح درتي لي زيو لي سورسيل. واليوم شحال درتي لها فيها النوال؟ une demi-heure تاعي سورسيل. تري بيان. دوري نوال ديري دي موفمون صغار مدورين انت كي تجبدي ومن بعد تبداي تدوري عرفتي. فوالا الوغ البنات باك حبيت نقول لكم كو هدايا لو لوك درتو ليلاف ديالنا اي سي لو بروميير جور اليوم تاع لي زيو. سي لو بروميير جور صباح تيوري شويه براتيك وعشيه داروا لا براتيك اي الريزولتا توب. فوالا ميم لي فوسيل هي دارتهم لها جادور فريمون دارت لها خدمه توب اون ديري اون برو. فوالا ومازال هذا الديبي هذا النهار الاول شوف كيفاش دارت لها ضمنا على الخميس جادور فريمون. كوكو البنات ان شاء الله راكم بيان ان شاء الله تكونوا كامل بخير. بون حبيت نوريكم واش لحقني من عند هابي هوم مريم. بس لي اون مانيفيك بوكس هكذايا جايه فيها لهنايا هدايا غوز جولد بالبلون اي تو. دونك هاد لا بوكس دايره بور لي ماريي دي لا ليفريزون. دونك خليكم انستغرام تاعها لهنايا. الحاجه الاولى قبل لا بوكس بعثت لي هاد ورا غلاق يجي فيها قلت لكم هاد لا بوجي يجي فيها لهنايا غلاقها يتغلق مي جو سي با طاح تكسر ولا ما فهمتها. هي عطاتها لي مسقمه شوفوا لقيتها طاحت لي تكسر لي الغلاق قاعد غير هذا لهنا جو سي با كيفاش تكسرت. بريف دونك هاي كيفاش تجي تريح لي فلور تريح بزاف هايله وفيها لهنايا لي بيتال تاع لي فلور. لا بوكس ديالها ها هو واش يجي فيها. دونك لي بوكس كيما تحبوا نتوما يخدموا لكم جونغ كيما تحبوا نتوما فريمون كيما تحبوا نتوما ولا تحبوا تمدوها كادو لصاحبتكم حتزوج ولا لانيفرسير تاع صاحبتكم ولا جو سي با تقدروا ديروا بها بليزيور تروك ولا تدوها نتوما معكم في التروسو تاعكم ولا تشروها باش ديروهم في الدار. دونك كاين هاد البوجي دونك هذه ما على باليش واش تريح مي تريح هايله تريح بزاف بنينه. دونك ها هي كيفاش تجي. وكاينه هذه ثاني تريح لي فلور باسكو شميتها من قبيله. وكاين لهنايا لي بومب تاع لو بان. دونك هادوما ديروا في لابينوار تاعكم الماء ابري تفتوهم كامل لداخل وديروا لكم هذيك لاموس ويطلقوا لكم ريحه شابه. دونك هاهم كيفاش يجوا. كاين بليزيور سونتور دونك كل وحده وكيفاش. كاين تريح لي فلور كيما هذه جو سي قات لي فريز هذه فاني جو بونس هذه تاني تريح لي فلور
سماتهم اللي قالتهم لي مي نسيت لي زودور ديالهم. دونك كاينه هديه صغيره اللي تجي هكذايا، هديه ديروها في الخزانه باش تطلق لكم ريحه شابه في الحوايج. فوالا دونك هديه تمدها لكم غراتويتمون. فوالا ميرسي بوكو ما شيري بور لي كوموند، ولا كون حابين تقصوا على لي بري ولا دوك خليكم هنايا انستغرام.